والله ورجيها لصاحبه. صورها؟ ايه. خليها بتصور. طفي لي الاناره. بلا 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 بلا. الله لا يوفقه، سيارة يا عم حطها على السوق. ليك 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 ليك. الله لا يوفقك، الله لا يوفقك مثل ما عم تضر العالم. طيب مين صاحب مين؟ هلا هلا جارنا بعرفه. صاحب سيارة عايز الله الخلق. ابن اختنا لام غازي. ابن اختنا لام غازي. هلا هلا هي عايز بخشوا من الفقر، عم يشتغل على تاكسي، عم يكسروا له اياها، الله يبعد تكسير ايديهم. ليش ما كسروا هذوليك؟ هلا هيك اجت قدامهم. وهي حاطط بشار، صورة بشار. لا هي مو هاي صورة بشار. الله العظيم.